حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل الدوناتس بطريقه سهله بدون فرد ولا قطاعه وبمقادير اقتصاديه، هش وطري وطعمه في منتهى الجمال، خفيف ومش شارب ولا نقطه زيت. يا ريت بقى ما تنسيش اللايك ولا الاشتراك في القناه. يلا بقى نسمي الله ونشوف الفيديو. اول حاجه معايا بوله هنزل بكوبايه من الحليب ومعلقتين من السكر ومعلقه كبيره من الخميره. هقلب ده كله كده مع بعضه. بعد كده هنزل ببيضتين ويكونوا بدرجة حرارة الغرفة ومعلقة كبيرة فانيليا. هضرب البيض كويس قوي مع اللبن. بعد كده هنزل بمعلقة كبيرة من الخل. معايا دقيق منخول، معايا 4 كوبايات من الدقيق وربع معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. هقلب المكونات الجافة الاول كده مع بعض. نلم العجين كده بالمواد السائلة بالاسباتيلا كويس. بعد كده هننضف الاسباتيلا كده من العجين وهبدأ ان انا الم العجين بايدي. نبدأ نعجن بقى كده العجين بالشكل دوت كده. كده العجينة بقت جاهزة معايا. بعد كده حطيت معلقتين كبار من الزبدة وتكون بدرجة حرارة الغرفة. نبدأ نعجن بقى العجينة مع الزبدة كويس. اول ما هتضيفي الزبدة هتحسي ان العجينة ما فيهاش عرق خالص وبتتقطع منك. اعجنيها كويس جدا هتلم معاكي وهتشرب كل الزبدة. ما تخافيش، ما تقوليش احط دقيق ولا حاجة، لا اعجنيها وهي هتلم معاكي. بدأت تلم معانا وبدأت تشرب الزبدة بالشكل ده. كده بقى معايا عجينة ناعمة وطرية وجميلة. هلمها وهجيب بولة نظيفة تانية وهدهنها بشوية من الزيت واحطها فيها وهغطيها في مكان دافي تتخمر وتضاعف حجمها شوية. بعد ما سبتها تخمر تضاعف حجمها بالشكل دوت هبدأ اطلع العجينة وهبدأ افردها بالشكل دوت كده، وهبدأ ان انا اقسمها لكور ويكون كور قد بعض. الكور هتقسميها على حسب ما انتي عايزة، على حسب ما انتي عايزة حجم الكورة. هنكورهم كلهم قد بعض بالشكل دوت كده. مفيش اسهل من كده طريقة الدوناتس، مش محتاجين خالص قطاعة ولا اي حاجة. وهنا خلصت كمية الدوناتس كلها، كورتهم بنفس الحجم كلهم. بعد كده هبدأ اجيب ورق زبدة عاملاه مربعات كده بالشكل ده. هبدأ اجيب الكورة واحطها عليها وهفردها بسيط كده بالشكل ده كده. طريقة بسيطة مش محتاجة اي قطاعة. هنبطها حاجة بسيطة كده على ورق الزبدة بالشكل ده. طبعا ورق الزبدة هيسهل معانا واحنا بننقلها في الزيت، عشان وقت ما هي تكون خمرانة الخمر بتاعها ما يفشش مننا. كده خلصت الكمية كلها، هسيبها بقى تخمر شوية. هنا بعد ما خمرت بالشكل ده كده
جبت طاسة وحطيت فيها زيت وحطيتها على نار متوسطة او اقل كمان من متوسطة، واختبرتها بخلة كده بالشكل دوت. انا عايزة الزيت يبقى دافي مش سخن، يبقى دافي ولا مش مقدوح. هبدأ انزل كده بالدوناتس بالشكل دوت كده. شايفين بقى ورق الزبدة مسهل علينا ازاي ان احنا نحطها في الزيت. ثانيتين كده ولا 3 بدأت ان انا اقلبها واشيل ورق الزبدة بالشكل ده كده. تمام كده. بعد ما احمرت هقلبها معايا كده. هو اللون الذهبي ده ما تخليهاش تاخد لون اغمق من كده عشان ما تبقاش حلوه معاكي في الطعم. بعد كده هبدأ اشيلها على صفايه بالشكل ده كده. الدوناتس مش بيطلع على ورق على مناديل، يا نطلعه على ورق زبده يا نطلعه على شوبك كده عشان يصفي الزيت، مع ان هو مش شارب زيت خالص، على ورق زبده كده بالشكل ده. وهي سخنه بقى على طول لو تقدري تعملي كده هتغمسيها بالسكر، او هنعمل خليط من السكر والقرفة، او هنعمل خليط من السكر والكاكاو على حسب ما انتي عاوزة، وهي سخنة علشان يلزق عليها على طول. هي دي خطوة مهمة. هنطلع بقية الكمية معانا، ويكون اهم حاجة في الزيت يكون دافي مش سخن جامد. نبدأ نغمسها بالسكر بالشكل دوت كده وهي سخنة. او ممكن نسيبها كده وممكن نحشيها من جوه، يعني ممكن تستكفي بالخطوة دي بس كده وما نحشيهاش من جوه على حسب ما انتي عاوزة طبعا. سبتها تبرد شويه كده وبعد كده هبدأ ان انا احشيها. هنحشيها ازاي بقى؟ اخدت سكينه وفتحتها، عملت فيها فتحه كده، وبعدين حطيت فيها عندي شوكولاته، حطيتها في كيس حلواني، وابتديت ان انا ادخل القمع جوه الفتحه واتك عليها ونملى الشوكولاته كده واحده واحده في الدوناتس. لما نحس كده ان الدوناتسيه تقلت معانا كده والكيس الحلواني بدأ يطلع لبره، يبقى كده خلاص الدوناتسيه اتملت. يا ريت تجربوها، طريقه حلوه قوي. مفيش اسهل من كده، مفيش اسهل من كده ولا اجمل من كده. نفتح فتحه كده بالشكل دوت، وادخل الكيس الحلواني جواها واتك عليه بالشكل ده كده. نقدر نحشيها مربى او كاستر، الحشوه اللي انت عايزاها. ممكن ما نحشيهاش خالص وممكن نعوزها من بره شوكولاته. شايفين ما شاء الله قطنيه وهشه والطعم روعه. بجد جربي الطريقه دي، احسن دوناتس ممكن تاكليها. يا ريت ما ننساش اللايك. مع السلامه.